طيب. دي عمرها قديمه بس حوالي تطلع عمرها سنتين وعامله عرانيس انا يا عم بقى بحر بتاعنا لا لا ده بتاع بصل ده بتاع بصل يا راجل ما جديش مصر عبد الله اللي هو قابب منها سكتك ومشي تعالى خد خد عربيه تروح اهو اهو بص الفاش مطرح اهو مطرح مطرح مقطع ده اللي منشف منها لان طالما كبرت الشباب بتاعي لا هو بياخد اهو ما هو مطرح القطع القديم